مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجر. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. صحة رمضانكم وصحة فطوركم، إن شاء الله تكونوا كامل مهنيين يا رب. اليوم جيتكم بجديد محل الصيكان ببومعطي. المحل هذا راهو في طريق ال marché. إلا كنتو جيتو من الحراش كي تدخلوا لل marché راهو à gauche قبل ما تلحقوا للمخبزة، وإلا كنتو جيتو من l'agence تاع بومعطي تدخلوا لطريق ال marché راهو تكون راح تخلص، يعني طريق ال marché راهو à droite مور المخبزة مور الكوشة المعروفة تاع بومعطي. نخليكم مع شرح صاحب المحل، نتلاقاو في جولة أخرى إن شاء الله. إن شاء الله نكونوا في أحسن الأحوال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ومرحبا بكم عندنا، صحة رمضانكم. أنا جبنا لكم سلعة العيد. نبداو منا بال sac à dos تاع البنات. لا والله ال sac à dos هذا 55,000. في كاع les modèles. نبداو منا بالبرا. هذه ال pochette ب100,000 trois pièces هذه، هكذا باش تعرفوا الحانوت مليح. كاين ال sac à dos هذا ها وراه 60,000. فيه كاع les couleurs وكاع اشكال. هذا بالريش. هكذا هكذا، ومازالوا les couleurs واحد اخرين. كاين هادو 65,000 هاهم وراهم، فيهم اليدة وفيهم السبتة ديالهم. L'importation toujours. ال cabas toujours 100,000 والصغيرة تاعها 80,000. كاين هذا، كاين sac à dos من 50 حتى ل 70. كاين اللي يشعلو الضو. كاين هذا 70,000. هذا 70,000. كاين ال pochette هذه ب50,000، مازال يزيدو يدخلوا les modèles تاعها، فيها كاع les couleurs. كاين porte-monnaie من 15,000 حتى ل 45,000. كاين les ceintures double face 45,000، مازالو كاينين les couleurs. كاين هاو جديد 110,000 هذا، هاو l'importation. مازالو les couleurs تاوعو، ما كفاتناش بلاصة باش نسطالوه. كاين هذا راه ب110,000 l'importation. كاين هذا ب100,000، ها وين راهو. جيب الداخل فيه السبته تاعو شغل تاع السلسلة. كاين ارماس هذا تاني ب100,000 فيه السبته ديالو. هادو كامل ب100,000. 100,000 هم كاع solde 100,000. هادو ب100,000 فيه السبتة ديالو. الصواري هذا كاع 100,000. هادو كامل ب100,000. كاين هدايا تاني أورا ب100,000. فيهم السبتة ديالهم. هذا كامل ب100,000. هذا تاني ب100,000 فيه السبتة ديالو الكوتشي هذا. كاين هذا double face، فيه la façade هذه تاع البي وفيه la façade هذه، هاي la façade الأخرى. ب100,000 هذا تاني l'importation. كاين ال sabot هذا راه 70,000 ثاني. هادو كامل ب100,000 100,000. كاين هكذا الشانال هذا فيه جيب الداخل. كاين الشانال هذا تاني في ال nouveau فيه كاع les couleurs، حاجة شابة تاني 100,000. كاين هذا تاني trois fermetures تاني ب100,000 فيه plusieurs couleurs وفيه تاني سبتة ديالو. كاين هذا تاني مسياسة تاني راهو داير حالة ب100,000، شباب بزاف. هادو كامل ب100,000. هما هذا les couleurs تاعو. كاين هذا ال sac الكبير تاني ب100,000، فيه الفيتو فيه ال croco فيه ال damier فيه كاع les couleurs. هادو كاع 100,000. كاين هكذا البولو هذا ب100,000 تاني. كاين هذا ب100,000. وهذا هو جديد اللي كاين، سلعه العيد راهي toujours كاينه. وصحة رمضانكم وصحة فطوركم، وبقاو على خير.